سلام l'équipe ومرحبا بالجميع، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ودائما في اطار التعريف بسلسلة الفيديوهات حول شواطئ عنابه. اليوم كانت وجهتنا الى شاطئ رفاس زهوان بعنابه، شاطئ طوش كما راكم تشوفوا. بعد ما كنا درنا فيديوهات تفصيلية في كل من شاطئ بيدرو، شاطئ سينكلو، كذلك شاطئ شبي، aussi كنا زرنا شاطئ الخروبة. اليوم متواجدين في شاطئ رفاس زهوان طوش. احنا ما حبيناش نقدموا نصوروا في الشط parce que كما تعرفوا خاوتي نظرا للخصوصيات، ماذا بينا ما نصوروا حتى واحد وما نشكلوا احراج حتى الواحد. هاوليكم شاطئ رفاس زهوان طوش. باذن الله راح تكون لنا زيارات الى عديد الشواطئ الاخرى على غرار شاطئ بلفودار او اللي يظهر هنا امامنا، وعندنا ملهيه الشاطئ الخاص بونابيتش اللي كنا درنا عليه فيديو تفصيلي على القناة منذ عامين على ما اظن. رايح نخلي لكم الرابط تاعو اسفل صندوق الوصف. بالنسبة للاسعار ما على باليش في الوقت الراهن وإلا تبدلت ولا لا، وإلا تحبوا نديروا لكم اكثر تفاصيل على هذا الشاطئ خليونا في التعليقات خاوتي، باذن الله راح نزوروا لكم ونصوروا لكم ونعطيوكم كافة التفاصيل. اذا كما راكم تشوفوا الان متواجدين بشاطئ رفاس زهوان، الاجواء اكثر من رائعة كما راكم تشوفوا، الشاطئ يعج بالمصطافين خصوصا وحنا مع نهاية الاسبوع. الله يبارك، شواطئ عنابه هذا العام تشهد اقبال كبير من طرف المصطافين، ولما لا حتى السياح الاجانب. رحبوا بالجميع في جزائرنا الحبيبة. بالنسبة للناس اللي راهم يشوفوا في فيديوهاتنا وفي قناتنا وما همش مشتركين في القناة، abonnez في القناة وضغطوا لنا j'aime خوتي اسفل هذا الفيديو باش تحفزونا ونكملوا في هذا المحتوى. مشاهده ممتعة للجميع. كما راكم تشوفوا خوتي اطلالة على شاطئ رفاس زهوان من الجهة المقابلة، هاوليكم بلاج طاطوش، ويظهر هنا امامنا فندق صبري كنا درنا عليه عديد الفيديوهات اللي كذلك تلقاوهم اسفل صندوق الوصف. voilà هنا امامنا شاطئ بونابيتش كما راكم تشوفوا. كما تشاهدون مناظر اكثر من رائعة، لكن للاسف الشديد القمامة مدايره حالها كما راكم تشوفوا. هنا عندنا شاطئ بلفودار وملهيه بونابيتش. مع هاد الصور الجميلة ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم خاوتي، الى الملتقى، سلام.